بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. شباركم أخواتي؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ شباركم مع شي شتا مع شي برودات؟ ايوا الحمد لله عليها، الحمد لله، اللهم لك الحمد. وبونجور ميدام، بونجور ميسيو، كنقول لكم مرحبا بكم في هذه القناة، وان شاء الله تستافدوا منا بحول الله وقوته. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم بلا ما نطول عليكم غادي نبداو الدرس ديالنا ديال التتمه لا سويت ديال الجلابه ايفازي بالخراط. الوغ النوبه اللي فاتت درت لكم الدرس، دابا غادي نديرو كيفاش كنديرو الخرطه ديالنا، كومون لا فير، واش كنديروها سور باترون، وكيفاش كنديرو الكم ديالنا، الكم اللي كيجي مع الجلابه ايفازي ديال الخراط. وقبل ما نبدا هذا الدرس كنشكر جميع لي زابوني، وكنقول بالنسبه لي كومونتير، بالنسبه لواحد الكومونتير وحده قالت لي على الطابلو دو ميزور، انا غادي نخلي لكم في هاد لا فيديو طابلو دو ميزور كيفاش على كتاخدوا العبار. ديجا عندي اون اوتر فيديو مي ما فيها باس نعاود نحط لكم في هاد لا فيديو. وحاجه ثانيه هي غادي بالنسبه للجلابه ديال مخزنيه، الوغ جلابه مخزنيه ولا جلابه جبليه سي لا ميم شوز. وحده كنسولاتني شنو الفرق بيناتهم، سي لا ميم شوز. جلابه مخزنيه هي جلابه جبليه كيكونوا لي مونش نازلين بزاف وكتكون جلابه قصيره، والخراط ديالها كيكونوا ضغوات ما كيكونش ايفازي بحال هاد الجلابه اللي كنديرو. داكوغ، هذا هو الفرق اللي بيناتهم. بون اذا نبداو على بركه الله ان شاء الله الرحمن الرحيم. نبداو الدرس ديالنا. دونك انا غادي نحيد هادشي باش يبان لكم صافي. الوغ شوفوا معايا. الوغ النوبه اللي فاتت درت لكم هاد الدرس هذا، هو هذا درت لكم جلابه باش لا مونطري. الوغ شوفوا معايا، هذه جلابه هاسكي اونفير، لي اونفير هو باش يبان لكم هذا مزيان. فوالا سكي اونفير هو لو دو، وسكي اون روج اللي بالحمر هي الجلابه ايفازي ديالنا بالخراط اللي درنا لا ديرنيير فوا. بالنسبه هذه بالنسبه لو دو، بالنسبه لو دوفون هو هذا، بالنسبه لو دوفون هو هذا. نتوما كتشوفوا معايا هنا تو سكي اونفير هي لا باز دو ماركان ديالنا، داكوغ، تا 42 هنا. وسكي اون روج هو هنا التركيز، هنا ليبول، هنا التقويره ديال العنق، هنا التركيز ديالنا درنا فيه 26، هنا خدينا 7 في الخرطه، هنا خدينا 6 في الحزام، وخدينا 9 في لي هونش. بالنسبه للخراط بالنسبه الرباع خدينا هنا 20، هنا خدينا 19، هنا خدينا 22. بون سا درتو في الدرس اللي فات فو لو غوفوار كومسا تسبلو معايا. اش كنا دابا شنو باقي لنا؟ باقي لنا هاد نديرو الخرطه كومون لا بوزي، داكوغ، وبقينا نديرو الكم هو اللي باقي لنا في الدرس اللي فات. الوغ على بركه الله. بالنسبه للخرطه سي تري فاسيل، شوفوا معايا. الخرطه هي هادي، كناخدو هنا لين دوات، هنا كنمشيو بها بيربونديكولار، هنا زاويه قائمه، وكنشوفو الخرطه شحال عندنا فيها. عندنا فيها 7 سنتيم، 7 سنتيم هي هذه اللي كتشوفوا هنا. شنو عندنا؟ كنا قلنا 7 في 27، وخدينا 20 زائد 7 في الخرطه كتبقى لنا 20، هي هذه 20 هنا و7 ديال الخرطه. هادشي في الصدر. مشينا للحزام، قلنا عندنا 25، خدينا 19 وخدينا 6 في الخرطه. بالنسبه لي هوش خدينا 22 و9 في الخرطه، 9 او 10 لا ميم شوز. دونك هنا اما درتي اما نديرو 10 حسب لي فازمون اللي بغينا نديرو. الوغ 7 في الخرطه كناخدو من هنا 7 وهنا 7، كنمشي هنا بيربونديكولار زاويه قائمه كتهبط، وكنشوف شحال المسافه عندي بين الحزام، بين بلوتو الخرطه ديالي والحزام. كنعبر هذه المسافه هذه اللي كتشوفوا، كنعبر شحال من هنا لهنا، من هنا لهنا، كنعبرها غير كنعبرها في لاباز دو ماركان ديالي. كنعبر من هنا هاد لو بوين هذا حتى لهاد لو بوين هذا، من هنا نتوما كتشوفوا معايا من هنا حتى لهنا. شحال ما عندي هي المسافه اللي كنحط هنا من هنا لهنا. من بعد كندير الخرطه ديال الحزام ديالي، عندي 6 و6، حيت هنا ما تكونش عندي خياطه في الجناب. كنمشي لي هونش ما بين الحزام ولي هونش، قلنا عندي 22، الحزام ولي هونش عندي 22، والخرطه اما 9 اما 10 هي هذه. دونك هذه الخرطه ديالي هكذا كتكون هكذا، هنا بلاصه ديال الصدر، هنا بلاصه ديال الحزام، هنا بلاصه ديال لي هونش.
ورسمت تكونوا فهمتوا هادي. ومن بعد عاد كنمشي بيان سور جلاي وكنهبط فيهم شحال ما بغيت نهبط حسب الجلاي اللي بغيت ندير لتحت ديال الجلابه. لنفرض جو فو مونطري ان اكزامبل. لنفرض عندي نشوفو مع الكسبه انا هنا باش تبان لكم كسبه بالزرق. نفرضوا عندي انا هنا نفرضوا عندي 31 في لونج فوالا. جلاي ديال الجلابه تحتانيين نفرضوا غادي نمشيو نقولوا هنا نديرو 38 لنفرض. شحال زدت؟ زدت 7 ديال السنتيم. دونك هنا بلوس 7 ديال السنتيم. 31 زائد 7 باش مشات لي في جلاي عندي 38 سنتيم. اذا شنو كندير؟ 38 كنفرقها كناخذ منها لا فالور ندير الخرطه ديالي داكشي اللي بقى كنحطو لتحت. نفرضوا هاد الجلابه ديالي لنفرض هي هذه. انا باش غير يبان لكم كيفاش كنديرو هادي الجلابه. هنا نقولوا هنا تمشي خرطه انا ما كنحيد انا الخرطه ديالي. هنا عندي نقولوا 20 صدر. هنا عندي 19 الحزام. في لي اونش عندي هنا 22. كنبقى ماشيه بها حتى لتحت جلاي. كنهبط كندير في المثال هذا هو الجلاي ديالي. هنا نقولوا 22 نقدر هنا مثلا ندير 26 نقولها بلس نقول هنا غير بلس 4 غنديرو 26 22 زائد 4 عطاتني 26 تحت. وفنا عندنا 38 دونك 38 غنقص منها 26 غتبقى عندي غندير 12 الخرطه ديالي التحتانيه. داكوغ جيسبر تكونوا فهمتوا هاد القضيه. الخرطه ديالي نفرضوا هذه الخرطه اللي كتشوفوا معايا غنهبط بها ل10 هنا غنهبط ندير 12 وندير هنا 12 باش يبقى عندي 38 في الجلاي ديالي. باش تكون فهمتوا هاد القضيه. حاجه اخرى دابا غادي نمشيو لامونش. لامونش ديالنا اش كنديرو؟ واحد القاعده شحال عندي انا في التركيز. انا نقول لكم فوالا واحد هادشي التركيز شحال عندي فيه هو هذا. التركيز هو من هنا لهنا عندي فيه 26 بحال لو دو بحال لو دو بحال لو دوفون عندي 26. القاعده اللي كندير لامونش ديالي لامونش في كنديرها كناخد 26 زائد 26 درنا 52. 52 كنقسم على 5 هذه قاعده تعطيني 10.4. هاد 10.4 اش كندير بها؟ شوفوا معايا كندير واحد الخط هنا هذا اللي كتشوفوا هذا في الاول هو هذا واحد الخط هكذا كنمشي من هنا لهنا ب10.4 وعاد كندير الخط ديالي الثاني هذا. باقي كندير الخط الاول هو هذا كنمشي بهاد الخط هنا كندير 10.4 وكندير الخط ديالي هذا الخط هذا. من بعد كنحط 26 هكذا بهاد الطريقه. ما كنحسبهاش هكذا كنحسبها هكذا 26 شحال ما عندي كنحبس على هاد الخط و26 كنحبس على هاد الخط كنعبرها. وبعد اش كندير كنمشي للطول ديال لامونش ديالي. نفرضوا الطول نفرضوا عندي هنا نقولوا 58 النفر ديال الطول. كندير هنا عندي 15 ديال الكم الفم الكم هنا 15 هنا 15 وكنمشي مع هاد 15 هادي كنبقى ماشيه على هاد لو بو هكذا كندوز على هاد الخط هذا على هادي كنمشي. وكذلك بالنسبه للجهه الاخرى وشحال كنطلع بلا فالور ديالي ديال الخرطه ندير فيها 7 غندير نطلع ب7 7 سنتيم. 7 سنتيم هي اللي كتشوفوا هنا هي هذه اللي عندي 8 نطلع ب8 عندي 10 نطلع ب10 عندي 6 نطلع ب6 شحال ما عندي كنطلع بها هنا هانتوما كتشوفوا من هنا 7 سنتيم. من بعد كنمشي كنلاقي هذه هكذا من هاد الراس ديال 7 سنتيم كنلاقي هكذا فوالا هاد لو بو هذا اللي كتشوفوا. دونك شنو هو الكم ديالي هو هذا انا نديرو هكذا هذا هو الكم ديالي اللي كندير باقي كنصوب انا اون بلو هكذا
هذا هو اللي غادي نقطع انا الكم ديالي هو هذا. داكوغ، جيسبر تكونوا فهمتيو هاد الدرس ديال الكم ساهل ماشي صعيب. فوالا الا كتشوفوا كندير الزرق هو الكم ديالي، هنا الفم ديال الكم. داكوغ، جيسبر تكونوا فهمتيو. الوغ بالنسبه لهاد الدرس انا ساليت هاد الدرس اليوم. ان شاء الله النوبه الجايه بحول الله وقوته غادي ندير لكم جلابه مخزنيه، حيت بزاف ناس كيسولوا عليا جلابه مخزنيه او جلابه جبليه، سي لا ميم شوز. النوبه الجايه ان شاء الله غادي نديروا هاد الدرس، والى اللقاء بحول الله وقوته. ما فهمتيوش شي حاجه خلوني في الكومونتير، غادي نشرح لكم بحول الله وقوته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.